فواضح ان مش عايزين هدوء في النادي. وبعدين نيجي نتكلم في الصح. مين اللي مش عايز هدوء؟ اللي حوالين الحاج محمد ابو السعود. يعني تصريحات كتير وتفاوضات كتير، ويعني الكابتن احمد العجوز خلصنا من الكابتن احمد العجوز، لا ده في ناس اتكلموا مع كابتن حمزه الجمل، لا ما فيش كابتن حمزه الجمل، ده اخر حاجه ان تم الاتفاق مع مدرب. النهارده يمكن انا قاري تصريح لرئيس النادي بيقول التمسك بالكابتن خالد القماش للموسم القادم. بعدها ب 10 دقائق تتسرب ان رئيس النادي قعد مع احد المدربين اللي تولوا قبل كده تدريب النادي الاسماعيلي وماسك دلوقتي فريق درجه وليه مدرب له اسم كبير. طب ده لمصلحه مين؟ انتوا مش هين عليكم ان الراجل يشتغل في هدوء؟ يعني سيبوا الراجل يشتغل بهدوء. وانا بصراحه احترت الحقيقه في الحاج محمد ابو السعود. شويه بنقول راجل طيب جدا وراجل كلمته واحده وملتزم جدا مع الناس، وشويه نقول لا ده هو بيسمع كلام اللي حواليه. انا احترت الحقيقه في شخصيته. والله بص يا استاذ